مثل ما وعدتكم بهذاك الجزء صار اكثر من جزء بهالشغلة، بس لا وعدتكم انه اذا وصلتوا 300,000 رح يصير لكم جزء ثاني ثالث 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 ثالث. فاليوم الجزء الثالث، واذا وصلنا لجزء 500,000 جزء رابع. حتى ما توصلوا ابدا، يعني بصير جزء رابع مختلف يا جماعة. يعني مو بس مي، شكل كثير مختلف، مرة مي وبن، كثير مختلف، كثير مختلف كثير. محمد شو؟ سحر بده يتلقح ضروري، انا لازم اروح على البيت. مي وبن حطيت لك كتمتين. يا جماعة كل شوي نور وقع. طلعوا البن يا جماعة. هلا بدي اشرب بس يطلع تسخين، تسخين بس. اللي ما فهم فكرة الفيديو يا جماعة رح يسألنا محمد أول من ورا الكاميرا أسئلة، مثلا مين أكثر واحد عصبي، مين أكثر واحد مستفز، مين أكثر كذا، وأنا بحط راس اللي أنا بعرفه عنه إنه هو مستفز أو عصبي. حسب وجهة نظري. الراس اللي أنا حسب وجهة نظري أنا. فخلينا نبلش فيديو، بس ما نبلش فيديو شو نقول؟ كلمة جديد. في البداية صراحة سيدنا محمد قبل جديد اشتركوا قناة أهم شيء تفعلوا زر الجرس، حطوا like، حطوا like يا جماعة إذا وصل 500,000 like. الأولاد صغار. أكثر واحد بحب الأولاد صغار؟ baby. هذا بحبه أسوي يتصرف معه، بس هي بتحبه بتصرف معه. لا أنا ما بحب الأولاد صغار. أشوف أشوف وجهك. أمانة بس محرمة. أعطوه أعطوه محارم. أعطيه محارم. ما في. أعطيه. هو أعطيه. ما في. مين أكثر واحد بيحكي على group الواتساب تبع شغلنا؟ أكثر واحد عنده نقط ضعف خطيرة. ايش نقطة الضعف الخطيرة؟ عم تفوت. هو سهل. ما بوصل. مين بتحسه بيشبه السنافر؟ يا لاقي جوتشي. الأسئلة كلها يا راجل. طيب مين أكثر واحد أنفه طويل؟ هاي تجربة علمية. الحمد لله. أكثر واحد ما بترك شيء ببطنه فما بحكي، يعني جواته ما بترك شيء فما بحكي. أنا ولا أنت بس؟ لا أنا لا والله، لا والله، أنا بكتب. كيف كتومين؟ أنا ما عم بدخل غير الفهم. عبيه على ما عم بدخل غير الفهم. من عندي. زد لك شوي، زد لك. حاج حاج حاج. مين أكثر واحد سهل استفزازه؟ لك بحياتك. أنا لاقي جوتشي. استغفر الله العظيم، استغفر الله. مين أكثر واحد تحكي له أسرارك؟ هاي أنور. صح. ما ضروري. طيب. عيوني. عيوني عم بغرد. يلا يلا يلا. مين أكثر واحد تابع المسلسلات؟ أنا لاقي. مين اللي مين أكثر واحد بسكت ما بحكي؟ روح روح روح. مين أكثر واحد بنق؟ نقاء. تنتين عندنا نقانتين نقاطين. طيب مين؟ تنتين، لحظة شوي. تنتين. طيب مين حبيت حالي. رقم تليفون الخطة 74؟ أنا ما بعرف، أنا ما بعرف، ماني حافظة، ماني حافظة. أنا بعرف لأني تعرف ليه؟ okay okay okay. أنا بعرف لأنه وقت عطل تليفوني تقدر أحفظ أرقام يعني. آخ عيوني عيوني عم يحرقوني كثير. طيب مين فيهم تفتح له موبايل على طول وما عنده مشكلة؟ يارا يا جماعة لأنه وقتها عم نصور بناخذ موبايلك فما عندها أي مشكلة، ما حتى. فاصل فاصل. يلا أنا جاهز؟ I am Iron Man. لحظة شوي، أنا ماني جاهز. طيب مين مين هاي لما بتكون عم تحكي على ال group نفس الوقت عم تحكي معك على الخاص؟ هاي تحكي معي على كل المواقع. هو عبالك عبالك عبالك. أحا عليه بنت البنت. آسف. يعني كان غصب. مين أكثر واحد عنده متابعين؟ نزل راسك نور، نزل راسك. على فكرة تعاقب اخر شيء، ها؟ لا في عقاب، لا في عقاب معروف. لا لا معروف الاجزاء كلهم. مقطعي مقطعي. لا ما في عقاب. لا ما في. ما في. لا. مين اخر واحد وصل على المليون فينا؟ انا نلاقي جوتشي. صار تشبه هذا الايموجي القمر هيك. هسه انزل يا فردة. مين اكثر واحد بتمون عليه؟ مين الله؟ لازم. شو رسمكم؟ شو الأشياء؟ مين أكثر واحد عنده رفقات؟ أصدقاء. مو هذا؟ ليك بس مبين عيونهم بيض. مين أكثر واحد تصيح؟ انت تشيل راسك خليه هيك منزل. يا شباب يا شباب، هي شكة يعني بدك تحسين انا شكة يا لا. طيب مين أكثر واحد بيسهر؟ ايه بقول لك. نزلتها نزلتها والله نزلتها لحالي. مين أكثر واحد يبكي؟ هاي ليش هي ما فيك؟ شو عندي؟ يعني فكرة حالك. هي يوم بقى ما ضربنا، بس يوم المغرب تبع فورا. لا اسراء، مين انت يا مين انت حبيت؟ مين أكثر واحد بيسمع أغاني؟ حزينة زاد بلس. قسما. فتحت تمشي عطت شغله عطت البنت انعض. انا حاسه الاسئلة كلها علي اليوم. لما تخلص عشت علبة الكاتشب. لا هيك. يلا. مين أكثر واحد عنده لبس؟ انا ما عندي، ما عندي ثياب، ما عندي ثياب. انا عندي خلاف الله. يا جماعة حطوا بسرعة قمر، يا جماعة انتوا كلياتكم عمالين قصة غلط عن قمر. قمر يا جماعة تشتري اللبس وما بتفوت. انا كده عليها. ايه مشان ترجع بعد ما ترجع. ترجع. لا والله ما برجع. بين قمر مع قمر. فهي شريرة جهنمية. والله أنا سوي أنا كمان. شريرة. ما بخليني اصلا ارجع بعد يومين. هي لابسة أول يوم رجعتين. لا بتبدل بتبدل. تتبدل على غير لون. مين أكثر واحد عنيد؟ شكرا صح. انت حبيبتي. أكثر واحد طويل بيناتنا. انت حطيتيني أنا. انا خلص والله اني قصيرة. دخل كل لك لا لا. مين أكثر واحد بيطلع؟ يعني بروح وبيجي وين بحب. والله لا، انا دائما مونتاج شغل. لا. هاي عم شو انت؟ عم هاي ليش عم تصير؟ يعني عندكم مي ايه أربعة حاطين أربعة. لا لا حاطين ثلاثة غلط. انتوا فرحانة فرحانة. طيب مين أكثر واحد بتعتمدي عليه؟ انتوا شو انتوا سكارز؟ ما بعرف انت اعتمد عليه. يعني يعني نعتمد عليهم لانه شباب. ما نزلت أنواع. لا نزلت. شفتها سايبها على الكاميرا. مين أكثر واحد ضل جوعان؟ انتوا بتعملوا أصلا يعني؟ انا كاتبتهم يا انت. يا شيخ هذه عم على المي ليش؟ في عم تبلع، انا ما عم. يا اخي سكر قوم تمك وحاولي ما تشمي، انزلي وطاي وبعدين بدك اسوي. مين ممكن يموت بالغلط؟ يعني مين مين حطه؟ بتحسه هيك، بتحسه غبي بيموت بالغلط. هي هي لا والله. بتحسه غبي بيموت بالغلط. طيب لا. لا لا لا. طيب مين أكثر واحد ضايق خلقه على طول ضايق خلقه؟ ضايق خلقه؟ إيه يعني على طول ميلت. يعني خلقه ضايق. حساسية ما بتطلع. لا ما بطلع. يلا. طب مين عايش بالخيال أكثر من الواقع؟ شو؟ عايش بالخيال أكثر من الواقع. انا تحس حالها انه عم تسوي فيديو كليب مع أميرة ديزني. أميرة ديزني. لا. مين أكثر واحد مهتم بمظهره الخارجي؟ عمر من حاج. شو كلها عمر هدول. لا انا ما بهتم بمنظري طالع. انا طالع شو ما كان. بكون حياة بلعب وش عم صور تخيل. طالع. لا ولا انا شايف طالع بلوزة ان شاء الله. خلص يلا سكتوا. انا يجوز اخذت من عند انور 13 13. مين أكثر واحد إذا كذب بنلقطه بسرعة؟ اذا كذا شو بختار؟ يعني بنكشف بسرعة. طب مين أكثر واحد طلعت معه بالسيارة وبغير الأغاني كل شوي؟ مين أكثر واحد بتحسس من الكلام؟ ما أنا صح. قمر قدرت تزعج. نحن ما عندنا مشاعر. بيقولوا قمر انت مالك ناجحة. مين أكثر واحد بحب الألوان الغامقة؟ هذا يا علاقة مع الألوان. خلص برز الكلام يلا. كأنك حاطة طين نار لوني يا رب. ايه تحت. اه هي اصابع حطت كل وجهها. مين اكثر واحد بنام على بكير؟ هذا آخر سؤال لك. مين أكثر واحد بينام على بكير؟ أنور. لا لا هي بتنام أكثر. لا هي لا والله. هي رياضية بينام على بكير. لا لا أنا وأنور. والله جديد بعد. لا لا من قبل لا لا قبل قبل خلاص خلاص عندنا غلط خلاص انسى. طيب يلا بعده. مين اكثر واحد ذوقه حلو؟ ذوقه حلو. مين اكثر واحد بحب يطلع بالسيارة؟ مو ضروري يسوق، بس انا بحب يطلع بالسيارة. زين على فكرة أنا كمان، بس ما راح أخذ حالي أكيد. صح انت كنت بتحب الحمد لله. نزل والله نزل نزل. خلاص. مين اكثر واحد بتفاعل على الانستغرام؟ تفاعل على الانستغرام. نرمين. الحمد لله. مين اكثر واحد بحب يتصور؟ صور أنا قمر بس بعدي اكيد زعبان. لكن لا شو شو ما بنزل كل شيء بده صورة. بكره الصور. مين اكثر واحد تحسيه قرفان من كل شيء؟ انا ما بعرف. يلا كملي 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 وجه أمان استني أنا بنزله بحياة الله. نزل كرامتك. يا وجه لا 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 نزلي. أمان عيوني. يا نرمين يا يعني. تراني عنيفة. مين اكثر واحد بتضحك بصوت عالي؟ عليكم. في صوت عالي، هذيك صوت عصفور. لا لا بس انا كنت عليك 100. اعطيني هون شوي. أنا شو المحرم؟ اكثر واحد بتموني عليه؟ يا اخي كفو انا اعطيني الكرتونه. لا يا كذب. أنا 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 أعطوني محارم. اعطيني محارم. رجاء اعطيني محارم. مين اكثر حدا منخاره طويل من بعدك؟ طويل ولا من بعدي لا تدي. شوف خلص الكاتشب. مين اكثر واحد عنده متابعين؟ طيب ايش عندك السؤال يعني؟ لا عندي سؤال حسب الرأي، هذا عنده متابعين. انت غشيت فيه لانه. okay انا ما غشيت، انا بعرف. تذكري. لا ما غبية ما في عقاب غبية ابدا الله لا. طيب مين اكثر واحد بيستفزه بسرعة؟ بيستفزه بسرعة. صح لك لك. لما بتحكي اسرارك؟ لما بتحكي اسرارك تمشي بنارك؟ خلاص فهمنا شيء. ايش اسمك؟ اذا عرفت تقولي اسمها 500 ليرة. ياسمين. يلا يلا. مين اكثر واحد بحب الاولاد؟ لا على فكرة هاي موضوع. لأن طريقة مسك كثير غلط. كاتشب. لما تخلص عملية الكاتشب. أنا عن جد عم تجعوني عن جد. لا خلص كاتشب ايدي ثقيلة عليها والله راسها بتطلع. طيب مين اكثر واحد اذا لمحتي له بشيء يعني بلقطها بسرعة بفهمك؟ اكيد صح اسرارك. أعطيني على شيء. هي على فكرة عم مين اكثر حدا بحب يتصور؟ الارض لها حقوق نشر. إضاءة ما بعرف ما طيب مين اكثر واحد والله ما مل فورا ملول يعني؟ مل يعني ساعة زمان مل. كلها. لا صح يا أكثر. لا. مين اكثر واحد جحش بالفرد؟ حلو حلو السؤال حلو. يعني كان حاط يعني مين اكثر واحد غبي يا ميخ؟ حيكونوا صغار HD 4K غبية وأزرار. طب مين اكثر واحد ذكي متناقض؟ ذكي متناقض كيف يعني؟ يعني متناقض عن الغبي. يلا. الفيديو بس الله راح يقول مين ربح مين خسر، مين اكثر واحد غلط؟ انا اغبياء. بس ما نعفيه عن العقاب. تمام، لانه جديدة. جديدة جديدة، اول شيء شيء انه برا برد حرام. ما في معك بس وحدة لك كوتشي. ايه. بس وحدة لك كوتشي بالشهر. طب ماشي، بس ما تكون قوية. لا ما قوية، معقول؟ حلو لك كوتشي. خلاص خلص القرار. هاي كانت الفيديو، اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو. كان استمتعتوا. اذا بدكم 500,000 like رح نعمل لكم جزء ثاني بس بغير شغلات. كان الدين فريق.